السلام عليكم البنات، السلام عليكم حبوبات. اليوم جيتكم، ما جيتكمش بوصفه طبخ، جيتكم بوصفه تجميل تاع البشرة والشفتين والاخر. نعرفوا رمضان يصفر وجوهنا، نسمى يحمر الخدود ويحمر الشفتين، ونزيد معكم وصفه تاع ماسك. سما عندنا هذا الفازلين تاع الخيار، وعندنا العكر البلدي. هذا العكر سما كيما حنا نقولوا نخدموا به، منها تجميل ومنها من يكون وجهك كشاحب ولا ديريه على خدودك ولا ديريه على الشفتين يولي احمر. ها كاين العكر هذا، كاين d'origine وكاين اللي ماشي d'origine. ان شاء الله نتمنى المتتبعين تاعي ان شاء الله يزيد لكم نور على نور ان شاء الله، يا ربي الحنين يتقبل مني دعواتي. ها سما العكر هذا نزيدو له الفازلين ونحركوه هكا بالمغرف، نعرفوا بلي الفازلين من بعد كي يذوب ومن بعد كي يجمد. ها نحطوه برك في الفريجدان دوك يجمد لنا، نعود نستعملو منه. ايه هذه الزغبه، هذه زغبه تستعملي بها انتيا واختك وامك، بغيتي حتى بنت خالتك بنت عمتك، يحكم لك فترة كبيرة. خلاص هذا ربي يبارك ما شاء الله عليه. سما نعرفوا بلي العبد يصفار هكا، تحمير الخدود هكا والشفتين. نروحوا للماسك هذا، الماسك هذا تاع الاخر تاع الماسك هذا تاع الروز. نعرفوا بلي الروز فيه نشويات بزاف، يمد التبييض ويشد البشرة. هاي نشلو الروز مليح ونخليوه يغلي، ومن بعد كي نضيفوا له مغرف عسل مسمى من يطيب مليح، نرحيوه ونحطوه في بوله هكا ونضيفوا له مغرف عسل برك. بغيتي العسل تاع الشفاء ضيفوا له العسل تاع الشفاء ضيفوا له. وتبلاكي على كما حنا نقولوا، ديري على وجهك ولا ديري على درعيك ولا ديري على يديك، ولا يمد نضاره ويمد تبييض. سما نداوموا عليه على الاقل في الاسبوع مرة ولا مرتين نديروه. سما حاجة طبيعية ما راحش تضر لك البشرة، لا البشرة الجافه ولا البشرة الدهنية ما راحش تضرها. تبلاكي على يديك ولا سما درعيك ولا وجهك. ما كنتش راح ندير الفيديو هذا، انا كنت راح نديرو الحق الوجه، ومن بعد كي انا قلت خليني نشاركو مع المتتبعين تاعي العزاز. نعرفوا بلي التعب تاع رمضان والاخر، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، يمد نضاره وتبيض. استودعكم الله.